ده انا اول مره اصلا اطلع يخت. ايه الحاجه دي؟ انت تاكلها لوحدك ولا حد معاك؟ لا طبعا يا عم هاكلها لوحدي، انت عبيط ولا ايه يا بليا؟ طب انا مستنيك فوق. الواد ده راح فين؟ هروح له يا عم اشوفه. لازم اكل الفراخ دي، اصل انا مش هسكت. بس وكده كده اخلص الفراخ وهسيبه اروح انزل البحر. اول ما يطلع هاجي اكل الفراخ، بس انا خليه ينزل البحر وانزل معاه واطلع انا من هنا واكل الفراخ. انا مش شايفه من دلوقتي ما ليش حاجه. يا بليا هتاكل يا عم ولا اكل انا؟ لا انزل انت الميه وانا اجي وراك. يا عم خلاص ماشي انا هنزل انا. كده تمام، اكل بقى سلطه بالذكاء.